السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ايه الأخبار؟ يا رب تكون بخير. النهارده بنصور في 12 تحت الصفر، درجة حرارة 12 تحت الصفر النهارده. هنحاول إن شاء الله الفيديو يكون سريع شوية عشان مش عايز أقول لك أنا متلج حرفيا، ولكن حبينا نعمل زي تغيير كده في السينري. الجو زي ما أنت شايف جميل وكل حاجة، بس درجة الحرارة فظيعة حرفيا فظيعة، ولكن حبينا نعمل تغيير النهارده ونصور بره بما إن الشمس طالعة، والشمس طبعا زي ما احنا عارفين إنها بتدينا فيتامين دي. المهم ما علينا، معانا بعض الأخبار النهارده العالمية اللي تخص كرة القدم وتخص ابننا مرموش، عمر مرموش اللي بيلعب في المان سيتي. وهنبدا اخبارنا العالميه النهارده بخبر يخص ابننا عمر مرموش اللي بيلعب في المان سيتي، اللي بيعيش انتفاضه مؤخرا مرورا بمكسبه قدام تشيلسي في الدوري، وكمان تغلبه على كلوب بروج في الشامبيونز ليج وصعوده لدور ال 16 عشان يقابل الماتادور الاسباني ريال مدريد. لدرجه ان بيب جوارديولا لما اتسال في المؤتمر الصحفي على رايه في القرعه اللي وقعته مع ريال مدريد رابع مره على التوالي في اخر 5 سنين، قال خلاص احنا بنعتبر ماتشات ريال مدريد والمان سيتي بقت خلاص زي الدربي. فناس كتير كانت بتستغرب هو عمر مرموش ليه ما لعبش الماتش بتاع كلوب بروج. الموضوع ليه علاقه باللائحه بتاعه الشامبيونز ليج او الاتحاد الاوروبي كله، ان اللاعب لو لعب في بطوله من تنظيم الاتحاد الاوروبي في الدور التمهيدي ما ينفعش يلعب مع فريق تاني حتى لو في الشامبيونز ليج. وكلنا عارفين ان عمر مرموش لعب مع اينتراخت فرانكفورت في الدوري الاوروبي، فبالتالي ان هو ما ينفعش انه يلعب مع مان سيتي في الشامبيونز ليج. ولكن في تعديل بسيط كده حصل في الشامبيونز ليج او في الاتحاد الاوروبي هيتيح ان اللاعب ما يلعبش الدور التمهيدي ولكن يقدر يلعب في تصفيات النوك اوت. يعني الكلام ده معناه ان عمر مرموش ان شاء الله هنقدر نشوفه في الماتشين بتوع ريال مدريد الجايين. فبصراحه الله يكون في عونه، يعني بدا بماتش تشيلسي وعنده ماتش بكره مع ارسنال، بعد كده هيلعب ماتش تاني في الدوري، بعد كده هيقابل ريال مدريد في ماتشين على التوالي. فالله يكون في عونك يا ابني والله. سيرجيو راموس المدافع المخضرم اللي لعب في ريال مدريد على مدار سنين، كسر لنا محمد صلاح ابننا في نهائي الشامبيونز ليج قبل كده. سيرجيو راموس بقاله 6 شهور من غير نادي، من ساعه ما ساب نادي اشبيليه في اسبانيا بقاله 6 شهور بيدور على نادي، واخيرا سيرجيو راموس مضى مع نادي مونتيري المكسيكي في اجر يعتبر هو الاعلى في الدوري المكسيكي كله، هياخد 4 مليون دولار في السنه. طبعا نادي مونتيري ده مش غريب علينا، احنا كاهلاويه قابلناه كذا مره في كاس العالم، واخر مواجهه بينه وبين الاهلي كانت في سنه 2022 لما الاهلي كسب 1-0 بجون ابننا محمد هاني. فينيسيوس جونيور لاعب ريال مدريد واللي مؤخرا دخل نادي المئة باحرازه اكثر من 100 هدف، مؤخرا كان ارتبط اسمه في بعض الصحف بانتقاله للدوري السعودي. فينيسيوس جونيور طلع في انترفيو على قناه ريال مدريد احتفالا بيه بدخوله نادي المئة، ونفى الكلام ده جمله وتفصيلا، وقال يا جماعه انا مش عايز اسيب ريال مدريد انا عايز امشي على خطى كريستيانو رونالدو ورونالدو الكبير علشان يقدر يحقق ويوصل مع ريال مدريد لابعد ما يكون. طبعا المشوار مش سهل، احنا بنتكلم على 2 ظاهرتين في كرة القدم، ولكن هو ده المين جول بتاع فينيسيوس جونيور. ففينيسيوس جونيور بينسف كل الشائعات اللي كانت بتقول ان هو هيروح الدوري السعودي. اخيرا تم الاعلان عن الكره اللي هيتلعب بيها الكلاب وورلد كاب، كاس العالم للانديه الجاي which is made by Adidas، اللي اتعملت عن طريق شركه اديداس. الكره دي هتكون اسمها سمارت بول باي AI. الكره دي هتكون الشكل الخارجي بتاعها مزين بالوان العلم الامريكي البلد المستضيف. الكره دي كمان هيكون فيها او عندها القدره انها ترسل اشارات على طول او دايركت لغرفه الفار، يعني مثلا زي لمسه يد تلاقي غرفه الفار عندها الداتا، لا في لمسه يد هنا في لمسه يد هنا، علشان الحكم ياخد قرارات faster and more accurate، يعني اسرع وادق. كمان من ضمن الاخبار اللي معانا النهارده هو اعلان نادي النصر السعودي واللي بيلعب فيه الظاهره كريستيانو رونالدو التعاقد مع المهاجم الكولومبي صاحب 21 سنه جون دوران تم التعاقد معاه من نادي استون فيلا بصفقه كلفت النادي السعودي 65 مليون يورو. في هنا بس حته لفتت نظري كده واحنا بنقرا الاخبار عن الصفقه دي، المدير الفني لاستون فيلا اميرلي كان متمسك جدا باللاعب وعايزه يقعد معاه، ولكن اداره النادي قالت له وير سوري يا مان، المبلغ ما ينفعش ان احنا نرفضه، خاصة ان استون فيلا جايب اللعيب ده من نادي شيكاغو في الMLS او الدوري الامريكي، شاريه ب 18 مليون يورو بس، فانت بتتكلم في بروفيت كبير جدا صعب ان اي حد ان هو يرفضه. وهنا بنشوف بقى ان الاداره شافت مصلحه الفريق او مصلحه النادي ككل على حساب راي المدير الفني. والكلام هنا طبعا انا بقصد بيه اداره النادي الاهلي، لان النادي الاهلي مش لازم او اداره النادي الاهلي مش لازم انها تتبع كولر في كل القرارات اللي هو بياخدها. كولر عادي بشر وبيخطئ، يعني بص على صفقه مودست مثلا كانت صفقه مضروبه حرفيا. فالمهم مش كل حاجه كولر يقول عليها لازم ان احنا
ناخد بيها. اخر خبر حابب ان انا انهي بيه الفيديو ده، والخبر هنا بيخص اللاعب ديريك كوتاسا. ديريك كوتاسا بيلعب في نادي سيرفيت السويسري، هو لاعب من اصول انجوليه حاصل على الجنسيه السويسريه، ولعب معظم فتره يعني الكارير بتاعه لعبها في الدوري السويسري. واخر اخبار الصفقه دي هو النادي الاهلي طبعا شود انترست، ولو بصيت على الترانسفير ماركت هتلاقي ان نسبه اكتر من 75% ان اللاعب رايح النادي الاهلي. ولكن هنا بقى المعضله، قيمه اللاعب على ترانسفير ماركت 4.5 مليون يوروز، يعني 4.5 مليون يورو. والنادي السويسري نادي سيرفيت والمدير الرياضي بتاعهم اللي هو المدير الفني السابق بتاعنا احنا رينيه فايلر ما عندوش مانع خالص ان هو يبيع اللعيب، ولكن لو جه في الرقم ده. طبعا احنا كلنا عارفين ان اللاعب العقد بتاعه هينتهي الصيف ده، والنادي الاهلي صعب جدا ان هو يدفع فيه المبلغ ده كشرط جزائي او يشتريه علشان ان هو يلعب معاه بس وما يصبرش عليه 6 شهور. فالاقرب انه يحصل ان النادي الاهلي هيصبر لحد شهر 6. اللاعب عنده انترست على فكره، مش زي ما بيتقال، اللاعب فعلا عايز يلعب في النادي الاهلي، ومرحب جدا بالتجربه الجديده بعد ما عرف مين هو النادي الاهلي، وعرف كمان ان هو هيلعب كاس عالم انديه. فبصراحه فرصه صعب جدا ان حد ان هو ممكن يرفضها. فاللاعب ديريك كوتاسا ان شاء الله يعني لو الدنيا مشيت تمام هنشوف النادي الاهلي، لو ما فيش حاجه اتغيرت يعني سواء لا قدر الله اصابه او هنشوف ان شاء الله في النادي الاهلي في شهر 6 الجاي. وبكده عند الاداره تشانس حلوه جدا انها تعمل قيد لعلي معلول 6 شهور دول بالمره نقدر ان احنا نقف على مستواه. هي دي كل الاخبار اللي كانت معانا النهارده. انا بحب اشكرك جدا، ان شاء الله رب العالمين اشوفك الفيديو الجاي. بيس يا مان.